السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ تعالوا نسمي الله ونصلي على رسول الله. نعمل شوية مسقعة كده جميلة. معايا بتنجان، ومعايا نص كيلو بتنجان، ومعايا نص كيلو من البطاطس، وربع كيلو من اللحمة. تعالوا بقى، انا حطيت البتنجان ده، قطعته وحطيته في المية بينزل كده. المية تبقى لونها بني كده، علشان بتنزل كل اللي في البتنجان عشان ما تشربش زيت كتير. تعالوا بقى نقلي البتنجان كده حبايبي. معايا طاسة على النار، واحط الزيت وانزل كده وارص وارص البتنجان كده زي ما انتوا شايفين. طبعا عشان انا سيبته في المية نص ساعة، استحالة هيشرب زيت كتير. وما يشربش زيت اصلا، هو يا دوبك كده. هنحمره وياخد اللون اللي انتوا شايفينه كده. هنقلب بقى كده حبايبي. زي ما انتوا شايفين كده يا حبايبي. تعالوا بقى عقبال ما نقلي البتنجان، نعمل بقى نعصج اللحمة اللي عندنا، اللحمة المفرومة. هنعصجها حتة لحمة، ربع كيلو من اللحمة هتعمل أحلى مسقعة باللحمة المفرومة. معايا كده بقى بصلاية كبيرة كده، مقطعاها زي ما انتوا شايفين كده صغيرة. ومعايا معلقتين من الثوم المفروم، وانزل كده. طبعا انا حاطه هنا زيت، انت عايزه تحطي سمنه حطي براحتك. وهشوح كده زي ما انتوا شايفين، وانزل باللحمه المفرومه، واقلب زي ما انتوا شايفين كده حبايبي. واشوحها مع البصله. واحط بقى 7 بهارات، معلقه كبيره. واحط معلقه بابريكا، ومعلقه ملح. عندي بقى حته دهنه كده كانت عندي موجوده، انت ممكن تستغني عنها عادي. انا حطيتها مع اللحمه كده تتشوح. وانزل بقى بعصير الطماطم، نص الشوب كده بتاع الخلاط، الشفشق بتاع الخلاط كده، نص الشوب بتاعه كده طماطم. واحط المرق الدجاج، واقلب كده. واسيبهم بقى يسبكوا كده مع نفسهم كده. وانزل بقى بالبطاطس، هقلي البطاطس كده، خلصت قليت البتنجان. هنزل بقى كده بالبطاطس اقليها برضو، هحمرها كده وتاخد برضو لون. وكده اللحمة معايا اتسبكت زي ما انتوا شايفين. وهنزل بكوباية من المية كده. البطاطس خدت اللون اللي انتوا شايفينه ده. وكده حمرت البطاطس والبتنجان، وحمرت معاها فلفل. وادي عصقت اللحم زي ما انتوا شايفين كده. تعالوا بقى نجيب الصينية، وهرص الصينية كده زي ما انتوا شايفين كده. هرص البتنجان، وانزل كده بالبطاطس برضو كده. هرصها برضو على البتنجان كده. هعمل كده طبقة الاول كده، واحط الفلفل برضو اللي انا قليته. وانزل بقى كده باللحمة المعصجة. شايفين اللحمة جميلة ازاي؟ طريقة اقتصادية كده وسهلة وبسيطة. واللي ما بيحبش المسقعة يحبها قوي. بطعمها خطير جدا جدا بالطريقة اللي انا عاملاها دي. جربوها بس هتعجبكم. هرص بقى بقية البتنجان اللي معايا والبطاطس. وانزل بقى ببقية اللحمة اللي معايا كده. مش عايزة اقول لكم على الريحة والطعم، خطير جدا جدا. كده خلصت. وهرص بقى معايا الفلفل. كون بقى طبعا مسخنة الفرن بتاع البوتاجاز بقى، وهروح مدخلاه في الفرن. اهي بعد ما طلعت من الفرن خطيرة وريحتها جميلة جدا. ومش عايزة اقول لكم على الطعم، تحفة تحفة تحفة. والله اللي ما بياكلش المسقعة هياكلها ويحبها جدا. جربوها بس من مطبخ ام محمد. يا ريت يا جماعة تنسوش اللايك والشير عشان يوصل لكم كل جديد. واسيبكم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.